السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع سهل وبسيط باستخدام بقايا الخيوط لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير أو شال مستطيل أو كارديجان أو بلوزة أو كوفية. أي حاجة إحنا حابين نكونها من مربعنا النهاردة. هو سهل وبسيط لكن جميل جدا، وأتمنى طبعا إنه ينول إعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هنستخدم في فكرتنا النهاردة زي ما قلنا مع بعض بقايا الخيوط. بنستخدم 4 ألوان للوحدة، وممكن تستخدمي مجموعة ألوان كبيرة جدا، مش لازم كلهم يكونوا يشبهوا البعض. هنشتغل بخيط صوف متوسط السمك، ولازم كل المربعات تكون سمك واحد مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. يعني مينفعش تكوني مربع بسمك خيط وتكوني مربع التاني بخيط تاني أو بسمك تاني أرفع أو أسمك، لا ما ينفعش. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية ببتدي اكون 6 سلاسل، بيكون عندي على الابر حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4 5 6. هسيب ال5 سلاسل الاخيرة واروح لاول سلسلة في الحلقة الامامية. بدخل اسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقة الموجودة عندي على الابر هبتدي اجيب خيط البداية في ظهر السلاسل، وابتدي اشتغل داخل الدائرة دي 16 غرزة عمود بلف. علشان اشتغل غرزة عمود بلف هرتفع سلسلتين، ومجرد بس هعتبرهم مجرد سلاسل ارتفاع، وابتدي اشتغل داخل الفراغ 16 غرزة عمود بلف. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا كده حلقتين، بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2، هتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منه كده 1 2، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 16 عمود. زي ما احنا شايفين بقى معانا. بسم الله نبتدي نعد: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 غرزة عمود بلفة. هبتدي سلسلتين الارتفاع ماليش علاقة بيهم. أول عمود بلفة ببتدي أدخل بالشكل ده عنده، وأقفل بغرزة منزلقة. في المرحلة دي هبتدي أغير اللون للون الجديد. ببتدي أجيب اللون التاني بالشكل ده، والف حلقة على الهواء واقفل عقد البداية. هسحب الحلقة دي من تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة، وبسحب أطراف الخيوط معايا في ظهر الشغل، في ظهر حرف الفي. هبتدي ارتفع 1 2 سلسلة، وبرضك هنبتدي نكون. المرة دي بقى مش هشتغل غرزة عمود بلف، هشتغل غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود بلف. ازاي بشتغلها؟ فوق كل فراغ من ال16 عمود بشتغل غرزة كلاستر وبعديها سلسلة. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة وبدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقه الاخيره كده عمود، والحلقه الاساسيه الف الخيط مره تانية. هدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين 1 2، واخلي الحلقه الاخيره. اصبح معايا الحلقتين بتوع العمودين اللي اشتغلناهم والحلقه الاساسيه. الف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقى حلقتين هلف الخيط واخرج منه. كده بنكون خلصنا غرزه الكلاستر. بشتغل سلسله مسافه، واروح اكون كمان غرزة كلاستر معايا على الابرة حلقة اساسية. هلف الخيط، بدخل الفراغ اللي بعده العمود رقم 2، هسحب الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الاخيرة الف الخيط وفي نفس الفراغ هو ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الاخيرة معانا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من 2، يتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم، واخد سلسلة مسافة. واكرر على كل عمود بيقابلني غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود بلفة. بنشتغل طبعا العمود لغاية نصه، وبعد كده بسحب الحلقات كلها مع بعضها وباخد سلسلة. هكمل لغاية ما اكمل 16 غرزة كلاستر وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر بنقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة اشتغلناها، وببتدي اسحب اللون الجديد. بسحب اللون الجديد من تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. اللون الأبيض بسيب منه 10 سنتي، وبإبرة بقصه، وبعد كده بإبرة التنظيف ببتدي أنضف داخل الشغل. هبتدي أمشي لغاية السلسلة بمنزلقة، ما بشتغلش خلاص بقى على الغرز. وداخل السلسلة بشتغل غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود، ولو حابين إن هي تكون ضخمة شوية هنشتغلها ب4 عمود بلف. 1 2 سلسلة، وبعتبرهم مجرد سلاسل ارتفاع. هلف الخيط، هدخل فراغي، أسحب الخيط وأخرج وأشتغل كده 1 2 3.
لو حابينها 3 هنخليها 3، حابينها اضخم هنخليها 4 عمود بلفة زي ما احنا شايفين. معانا كده على الابرة 1 2 3 4، والحلقة الاساسية يبقوا 5. هلف الخيط واخرج من 4، وهسيب الحلقة الاساسية مع الحلقة اللي طلعت معايا، هلف خيط واخرج منها. ما بين كل غرزة كلاستر وكلاستر باخد سلسلتين مسافة 1 2، وارجع تاني اكون، بسيب الكلاستر اللي تحت وفوق السلسلة بشتغل كلاستر مكونة من 3 أو 4 عمود زي ما احنا اتفقنا مع بعض، على حسب انتي حباها ضخمة قد ايه. كده 2 3 4، الف الخيط واخرج من 4 حلقات، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين واخد سلسلتين مسافة، واكرر. بسيب الكلاستر اللي تحت، وما بين الكلاستر ما فوق السلسلة هنا، ما بين الكلاستر والكلاستر بشتغل كلاستر جديدة مكونة من 3 أو 4 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين كده احنا كونا 3 سطور بشكل دائري، محتاجين بقى ان احنا نحولهم لمربع. في السطر دوت بنحولهم للمربع. بقفل بمنزلقة فوق اول غرزة اشتغلتها، وابتدي اسحب اللون اللي بشتغل بيه اخر سطر. وبالنسبة طبعا للمفرش كله، اخر السطور او الاطار الاخير اللي بشغله من المفرش بشغله بلون واحد من الالوان الموجودة عندي في المفرش كله، لكن كل السطور بتاعة الاطار الاخير بتكون بغرزة الجراني، بتكون بلون واحد بس، ويكون لون من الالوان الموجودة عندك داخل المفرش. بعد ما سحبت بمشي لغاية السلاسل بمنزلقة، وهبتدي بقى اسيب الخيط اللي هو البنفسج ده او الفوشيا، وابتدي اشتغل بالخيط السيمون. 1 2 3 سلسلة، وهبتدي داخل الفراغ الأول أكون زاوية. في الزوايا هشتغل بالعمود ب2 لفة، وفي الفراغات العادية هشتغل بالعمود بلفة واحدة. طيب داخل الزاوية هنا هشتغل 3 عمود ب2 لفة، 3 سلسلة، 3 عمود ب2 لفة، يعني 3 3 3. ازاي بشتغل العمود ب2 لفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف 1 2 لفة، معنى اني بلف الخيط على الإبرة مرتين. زي ما احنا شايفين أصبح معايا 3 حلقات الأساسية واللفتين. بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج، معانا كده 4 حلقات. هلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. كده 1 2 3 3 سلسلة، 1 2 3، وتاني في نفس الفراغ 3 عمود ب2 لفة. 1 2 3. ما بين كل فراغ وفراغ ممكن اخد سلسلة وممكن ما اخدهاش زي ما انت حابة. هناخد سلسلة. هروح بقى دلوقتي الف الخيط كام مرة؟ مرة واحدة بس، واروح للفراغ اللي بعده اشتغل 3 عمود بلفة بس. 1 2 3 سلسلة فوق غرزة الكلاستر وبسيبها ما بشتغلش فيها، واروح بردك 3 عمود بلفة في الفراغ اللي بعده. 3 فراغات بشتغل فيها 3 عمود بلفة. الفراغ رقم 4 بيكون زاوية مكونة من 3 عمود ب2 لفة، 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود ب2 لفة. كده اشتغلنا 1 2 سلسلة مسافة. الفراغ اللي جاي كمان بالعمود بلفة واحدة، 3 عمود. 1 2 3 سلسلة، وهروح اكون زاوية، والزاوية بشتغل فيها بعمود ب2 لفة. 1 2 3 3 سلسلة. طيب هنا انا لما باجي اشبك في السطر الاخير، طريقة التشبيك للمفرش دي المفرش ده او الوحدة دي بيكون عن طريق السطر الاخير. يعني انا هنا شغلة شغلة وحدة تانية من نفس الشكل او نفس الطريقة. لما باجي هنا عند الزاوية برتفع، بدل ما هرتفع 3 سلسلة هرتفع سلسلة واحدة بس، وهجيب المربع تاني المقابل من تحت كده، ده ظهره وده وشه، هاجي من تحت السلاسل اسحب الخيط واخرج، معايا على الابره حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم، وارجع كده كاني الحشو اللي انا عملتها دي بمثابه سلسله، هاخد سلسله كمان بعدها، يبقوا كده كاني اشتغلت 3 سلاسل، واشتغل 3 عمود ب2 لف. 1 2 3. طيب كنت باخد مسافه
ما بين الزاوية والفراغ اللي بعدها سلسلة، مش هاخدها، مش هشتغل سلسلة. هروح للمربع اللي في الخلف، وشايفين هنا الزاوية خلصت، دي السلسلة اللي بعدها. هنزل من تحت السلسلة، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منها، والف الخيط على الابرة، واروح بقى للفراغ اللي جاي واشتغل 3 عمود بلفة واحدة. وناخد بالنا من الاماكن اللي بشتغل فيها عمود بلفة واحدة، والاماكن اللي بشتغل فيها عمود ب2 لف. الاماكن اللي بشتغل فيها ب2 لفه بتكون الزوايا بس، اما الفراغات الثلاثه اللي ما بين كل زاويه وزاويه بتكون ايه، عمود بلفه واحده. هنا كنت باخد سلسله، مش هاخدها، وهروح للفراغ اللي وراها اللي فيه سلسله، وانزل من تحت اسحب الخيط واخرج. بقى معايا حلقتين اتبقوا معايا، بلف الخيط واخرج منهم. الفراغ اللي جاي 3 عمود. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 عمود بلفه واحده، 2، 3. خيطك من فوق، لان لو خيطي من تحت مش هعرف اسحبه. خيطك من فوق. هنا عندي الفراغ اللي فيه السلسله. بصوا يا بنات، هتبصوا تلاقوا الاعمده قصاد الاعمده. بنزل من الفراغ اللي فيه سلسله، مكان السلسله اللي هاخدها هنا مش هاخدها، هسحب الخيط وهخرج. لما بلف الخيط واخرج من الحلقتين دول ادتني فراغ كاني اشتغلت السلسله يا بنات، فمش هشتغل كده. اشتغلنا فراغ 2 رقم 3 ب3 عمود بلفه واحده. كنت باخد سلسلة، مش هاخدها، وهروح للفراغ اللي فيه السلسلة قبل الزاوية، هسحب الخيط وهخرج معانا حلقتين، هلف الخيط واخرج منه. هنا بقى انا خلصت ال3 فراغات بعمود بلفة واحدة. المفروض بقى ان انا هنا دي هكون فيها زاوية، اذا بلف الخيط مرتين وادخل اشتغل 3 عمود ب2 لفة. 2، 3. 3 سلاسل هاخد منهم سلسلة واحدة، واجي هنا عند الزاوية من تحت السلاسل ال3 اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من الحلقتين اللي عندي، اشتغل سلسلة كده كأني اشتغلت ال3 سلاسل. اشتغلنا سلسلة وحشو وسلسلة، يعني ال3 فراغات عندي كاملين. هكمل بقى في الزاوية دي 3 عمود ب2 لفة الباقيين. 1، 2، 3. وبكمل السطر عندي بقى. انا لو عندي وحدة تانية، بصوا يا بنات كده الوحدات بتاعتي بتكتمل في السطر الاخير. عرفنا ازاي بنشتغله لوحده، وعرفنا ازاي بنشتغله لو هشبك. طيب انا لو عندي وحدة تانية هنا او وحدتين تانيين هنا، بشبك هنا مرة، وبشبك في الوحدة التانية مرة، وبرجع اشبك في الوحدة الايه الرابعة مرة كمان. وفي النهاية كل دول بيكونوا مشبوكين معايا في نفس المكان. اول وحدتين طبعا احنا كده شبكناهم في بعض. طيب لو انا دلوقتي هبتدي اشبك ايه مربع تاني في المكان ده، هبتدي اشبك من هنا وامشي كده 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 زي ما اشتغلنا بالظبط، واجي هنا لما اوصل للاخر هنا ببتدي اشبك في الزاوية دي، او انزل من تحت الفراغ اللي ما بين الزاويتين، وابتدي اسحب الخيط بتاعي من المكان دوت، وبعد كده ايه اشتغل في بقية المربع المقابل ليه. بردك لو انا بشبك في المربع ده هبتدي اشبك كده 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 كده، ولما اجي للزاوية هنا اما اني اشتغل في الفراغ هنا في الزاوية نفسها، او اشتغل بردك من تحت الفراغ، وبسحب بنفس الطريقة. هكمل بقى عندي هنا دلوقتي خلصت الزاوية، اشتغل 3 عمود بلفة، 3 عمود بلفة، 3 عمود بلفة، زاوية مكونة من 3 عمود ب2 لفة، 3 سلسلة، 3 عمود ب2 لفة، وهكذا لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلصت السطر زي ما احنا شايفين. في اول غرزة طبعا سلاسل الارتفاع ماليش علاقة بيها، اول غرزة اشتغلتها بقفل فيها بمنزلق. الاطار الاخير اللي مفرشنا هوريكم نشتغله ازاي بكل بساطة وبكل سهولة. لما باجي اشتغل بشتغل في الفراغات، ما بشتغلش على الاعمدة نفسها. همشي بمنزلقة، منزلقة، منزلقة لغاية ما وصلت للسلاسل. فوق السلاسل السطر بقى بداية ما احنا بنبتدي نشتغل الزوايا. لو حابين تشتغلوا بنفس الطريقة ان داخل الزوايا تشتغلوا بعمود ب2 لفة، وفي الفراغات العادية عمود بلفة واحدة، اوكي. لو حابين خلاص تشتغلوا بعمود بلفة واحدة هيبقى بردك مفيش مشكلة، وهنرتفع سلسلتين وابتدي اشتغل 3 عمود بلفة. 1، 2، 3. يعني كده صح وكده صح. 1، 2، 3 سلسلة، وكمان في نفس الفراغ 1، 2، 3. هبتدي اخد سلسلة مسافة، وهروح فين؟ هروح في الفراغ اللي فوق السلسلة اشتغل 3 عمود بلفة. 1، 2، 3 سلسلة، 3 عمود فوق السلسلة، سلسلة فوق السلسلة اللي بعدها 3 عمود، 2، بسم الله الرحمن الرحيم، 3 سلسلة فوق السلسلة، 3 عمود، 1، 2، 3
سلسلة، وهنبص نلاقي هنا يا بنات عندي زاوية وعندي هنا الفراغ ده وعندي زاوية. هشتغل فين؟ هسيب انا الاعمدة، انا اخدت سلسلة هسيب الاعمدة وهسيب الزاوية وهسيب الزاوية دي كمان والاعمدة بتاعتها واشتغل هنا. شايفين بقى المكان اللي في النص ده هو اللي هشتغل فيه 3 عمود بس. 1 2 3 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هو الفراغ بس اللي في المنتصف ده اللي بشتغل فيه 3 عمود زي ما احنا شايفين. سلسلة، وهروح بقى فين؟ هروح هنا فوق السلسلة، بسيب ال3 عمود زي ما احنا اتفقنا مع بعض واروح فوق السلسلة اشتغل 3 عمود. 1 2 3 وهكذا بقى. بفضل امشي بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل للزاوية بشتغل فيها 3 عمود، 3 سلسلة 3 عمود، وارجع اكمل هنا لغاية ما بوصل للزاوية دي بنفس الطريقة 3 سلسلة 3 عمود، 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، واكمل لغاية ما اوصل في الجانب ده بنكمله بنفس الطريقة، وهكذا لغاية ما بوصل لبداية السطر بتاعي. بقفل بمنزلقة في اول غرزة وارجع امشي لغاية الزاوية، وبكرر دوت لغاية ما اوصل 3 او 4 او 5 او 6 سطور. في النهاية بيكونوا طبعا هما الاطار الاخير لمفرشي. وزي ما قلت لكم انتوا بتشتغلوا كل وحدة مربعة بلون مختلف عن الوحدات التانية. ممكن يكون في تشابك او اشتراك ما بين لون ولون في وحدة تانية، بس زي ما احنا حابين. احنا طبعا قلنا في البداية ان احنا بنشتغل ببقايا الخيوط لعمل المربعات. مش هطول عليكم، اتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ليوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.